واش بصح شفتي شي فيديو قال لك تقدر تطول ب7 سنتيمتر بعد 18 عام وصدقته؟ حبس كلشي وركز معايا. اليوم غادي نفكوا هاد العجب ونشوفوا شنو كيقول العلم بصح، بلا بيع الوهم ولا marketing خاوي. شحال من واحد فينا شاف فيديوهات كيهضروا على قانون وولف ولا حركة القفز السحرية وقال صافي لقينا السر؟ ولكن اجي نهضروا كصحاب وكعقوله، واش العظام ملي كيتسد كيعاود يطول بصح؟ اولا، صفائح النمو، growth plate. العظام عندهم صفائح كيتسدوا بين 18 و 21 عام بسبب الهرمونات. ملي كيتسدوا، طول العظمي كيحبس رسميا وما كاينش شي حركة كتعاود تحلهم. ثانيا، قانون وولف، Wolff's Law. هذا القانون كاين في الطب بصح، ولكن الخدمة ديالو هي يزيد في عرض وصحة العظام باش يتحمل الدق، ماشي كيطولوا في الطول. ولكن بلاتي، هادشي ما كيعنيش باللي ما كاين حتى امل تبان اطول. كاين واحد الطول خب في جسمك بسبب الوقفة العوجه، bad posture. تسريح السلسل، التليفون والكرسي كيديروا لينا حدبه خفيفة في الظهر. غير الا قديتي وقفتك ورجعتي كتافك اللور، راه كتربح من 1 حتى ل3 سنتيمتر فورا، غير حيت سرحتي الهيكل ديالك. ثانيا، التعلق في البر، hanging، كيرخي السلسل وينقص الضغط على الغضاريف اللي بين الفقرات. تقوية الظهر، تمارين بحال pull-ups كيجبروا العضلات يشدوا السلسل. وقف نيشان ومصعصح. الخلاصة عشيري، ما تتبعش الوهم ديال الخلطات والحركات الخيالية. ركز على وقفتك، تريني وتهلا في صحة عظامك، حيت الهيبة في الوقفة المقدة. ولا عجبك هاد الطرح الصراحة، دير like، partager الفيديو مع صاحبك، وما تنساش ال abonner باش يوصلك غير المعقول. كان معكم اسامة امبروف. تهلاو الدراري.